بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم الملك يومئذ لله. هذه الآيات من سورة الحج، وقد بينا في الحلقة الماضية ما ذكره بعض أهل العلم في سبب النزول من تلك القصة. الصحيح أنها قصة مختلقة، ما يسمى بقصة الغرانيق، وخلاصتها بأن النبي كان يقرأ سورة النجم في مكة، وكان حوله جمع من المشركين ومن المسلمين، وأنه في سورة النجم: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى لكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا، وأن الكفار سمعوا بعد ذلك في قراءة النبي: تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى. والغرانيق جمع غرنوق، والغرنوق طائر أبيض، وهم يشبهون الملائكة بهذه بأنها طيور بيضاء، ومعنى تلك الغرانيق العلا يعني الملائكة الذين في السماء، وإن شفاعتهن لترتجى، على قول المشركين في أنهم يعبدون الملائكة ويسمونهم بنات الله ليقربوهم إلى الله تبارك وتعالى. هذه القصة لا شك أنها قصة مختلقة، وقد حكم كثير من أهل العلم بأنها مكذوبة موضوعة، وأن النبي صلى الله عليه وسلم معصوم أن يقول غير الحق على الله تبارك وتعالى، لا بإرادته ولا بخارج عن إرادته كذلك، ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وهذه كذلك تردي الكفار، حتى يعني هي غير معقولة، لأن تردي الكفار عن هذه الكلمات، قالوا إن الكفار لما سمعوا هذه الكلمات تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى أنهم قالوا قد ذكر آلهتنا بخير، وأنهم عندما جاءت السجدة سجدوا مع النبي صلوات الله والسلام عليه. والثابت الصحيح أن النبي قرأ السورة، وأن لما سجد النبي وسجد المؤمن معه وسجد الكفار معه، وأن كافرا منهم أخذ حفنة من التراب ووضعها على جبهته وقال: يكفيني هذا، ولم يعني يسجد. فقال عبد الله بن مسعود: لقد رأيته بعد ذلك قتل في بدر كافرا، هذا الذي أخذ حفنة التراب ووضعها على جبهته وقال: يكفيني هذا، ولم يسجد عندما جاءت موضع السجدة فاسجدوا لله واعبدوا. وليس في حديث الصحيحين هذا أي ذكر لهذه، لأن النبي لما قرأ جاء في قراءته تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى.
فهذه القصة قصة مختلقة مدرجة هنا، وليست لها يعني علاقة بهذه يعني الآية. قلنا بأنها أيضا غير معقولة، وذلك أن السورة كلها سورة النجم إنما هي نهي عن الشرك وتسفيه لعقيدة الكفار في عبادتهم الملائكة وادعائهم أنهم آلهة. نفس السورة كلها على هذا النحو، فكيف يكون يتردوا عن هذا الكلام يتردوا أن يقول النبي تلك الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى، علما أن في السورة فرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى لكم الذكر وله الأنثى تلك هي إذن قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم. ثم جاء بعد ذلك قول الله تبارك وتعالى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. فيخبر سبحانه وتعالى أنه كم التكثيرية من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى، فإن شفاعتهم إنما هي مشروطة برضا الله تبارك وتعالى عن المشفوع فيه، ولا يرضى الله تبارك وتعالى عن مشرك. الأمر الآخر أن يسمح الله تبارك وتعالى لهم بالشفاعة، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. فكيف يكون يأتي هذا ثم يأتي بأن لهم شفاعة وأن على النحو الذي فهمه الكفار ويعتقده الكفار وأن شفاعتهم لازمة على الله تبارك وتعالى أن يقبلها؟ فالقصة مختلقة من أساسها وليست هي يعني من أسباب نزول هذه الآية. وأما معنى الآية وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى، فسرت التمني هنا على أحد الوجهين بالقراءة ألقى الشيطان في أمنيته، أي ما يلقيه الشيطان نفسه في أذهان وفي عقول الكفار وفي أسماعهم من تشكيك في كلام الله تبارك وتعالى و الصد عن سبيل الله. فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ما يلقيه الشيطان هذا ويوحي به لأتباعه، كما في قول الله تبارك وتعالى عندما حرمت الميتة أن الشيطان ألقى للكفار سلوا محمدا عن الشاة تصبح ميتة من قتلها؟ فقال الله قتلها. فقال إذن طيب أنتم ما تذبحونه بأيديكم أنتم تقولون عنه حلال مذكى، وما يذبحه الله تبارك وتعالى تقولون عنه حرام، أنتم أفضل من الله. فهذه شغل الشيطان، وهو تشكيكه في ما ينزله الله تبارك وتعالى. فأنزل الله تبارك وتعالى قوله ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. فالشيطان يوحي لأوليائه بهذه الشبه ليجادل يعني بها المؤمنين. وقال تبارك وتعالى وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. يحكم الله تبارك وتعالى آياته، ينزل ما يدحض يعني أقوال الكفار التي أخذوها عن هؤلاء الشياطين بما يوحي إليهم هؤلاء الشياطين. وقد قال تبارك وتعالى ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة الذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. فهؤلاء الذين في قلوبهم مرض الشك هؤلاء يتلقفون ما يلقيه الشيطان عليهم من هذه الشبه، وكذلك القاسية قلوبهم الذي تقسو قلوبهم يروا الآيات العظيمة لله تبارك وتعالى ولا تلين قلوبهم إلى قبول هذه الآيات من قسوة القلب ومن شدته. فكم من الآيات يعني يظهرها الله تبارك وتعالى لهم ولكنهم لا يقبلونها من قسوة قلوبهم. فهؤلاء الذين يعني في قلوبهم هذه القسوة وهؤلاء مرضى القلوب هؤلاء هم الذين يتشربون يعني أقوال الشياطين. وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
طرائق شتى ومتشاقون وهم يعني في اعتقاداتهم بعيدون كل البعد عن طريق الحق، وكذلك هم مختلفون في أقوالهم في هذا الدين. فالنبي يقول عن واحد، بعضهم يقول ساحر، بعضهم يقول كاهن، بعضهم يقول قد ألقيت عليه هذه الكلمات من غيره، بعضهم يقول لا هو افتراها من نفسه. أمور متباعدة جدا وكلها في قول النبي، فهم في قول مختلف، فهم في أقوال مختلفة وفي شقاق بعيد عن الحق. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك. بهذا البيان والإنزال من الله تبارك وتعالى، الذين أوتوا العلم أنه هذا الدين منزل، الكتاب المنزل الحق من ربك، فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. تخبت له قلوبهم، إخبات هو يعني التواضع والسكون والاطمئنان إلى يعني كلام الله تبارك وتعالى وأنه من عند الله. وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط المستقيم، بشرى منه سبحانه وتعالى وتأكيد أنه سيهدي أهل الإيمان إلى صراط المستقيم. هذا فعله سبحانه وتعالى مع أهل الإيمان. وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط المستقيم، أي بإيمانهم هذا وتصديقهم ما أنزل الله تبارك وتعالى، تصديقهم بآيات الله تبارك وتعالى، يهديهم ربهم بهذا الإيمان. أما الكفار قال جل وعلا: ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. أما الكافر فأخبر الله تبارك وتعالى بأنه يظل في كفره وفي هذا الشك الذي يعتوره على طول، إلى أن يكتب الله تبارك وتعالى بعد ذلك نهايته، إما بأن تأتيه الساعة بغتة، وهذا في من تقوم عليهم الساعة وهم في هذا الشك، أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. عذاب يوم عقيم، يأتيهم عذاب يوم لا عقيم، يعني لا خير فيه، العقيم الذي لا خير فيه، أو عقيم خلاص هذا آخره، هذا لا ليل له. فهذا إما أن يكون هذا اليوم العقيم عذاب يوم قريب في هذه الدنيا، يوم لا خير فيه، يأتيهم الله تبارك وتعالى بهذا اليوم كما جاء في أقوال بعض المفسرين أنه كيوم بدر. فإن هذا يوم عقيم، يوم لا خير فيه على الكفار، يعني قصمهم الله تبارك وتعالى وقص منهم من قص. أو عذاب يوم عقيم يوم القيامة، فإن هذا يوم عقيم لا خير فيه على الكفار، وأنه خلاص ليس بعده إلا النار لهم عياذا بالله. ثم قال جل وعلا: الملك يومئذ لله، ما يدل على أن القول الثاني أو يأتيهم عذاب يوم عقيم له يوم القيامة. الملك يومئذ لله، الملك يومئذ لله، هذا ظهوره للخلائق، وإلا فالملك لله تبارك وتعالى في كل وقت. فالله هو الملك سبحانه وتعالى، هو ملك السماوات والأرض، وهو الذي بيده الملك وله ملك الدنيا والآخرة. ولكن لما كان في هذه الدنيا ملوك يملكون ويتحكمون بأمر الله تبارك وتعالى الكون القدري أو بأمره الشرع الديني، والملك الظاهر لهم في هذه الحياة، أن لهم يعني يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض، فلهم الملك الآن الظاهري في هذا الأرض، ويغتر بهذا الملك من يغتر منهم، كما قال الله تبارك وتعالى: يعني ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك، على قول من قال هنا من المفسرين أن آتاه الله الملك، أن آتى نمروذ الملك، فالملك له ديت، فيقول أنا خلاص أظن أن له الملك وله التصريف، فيقتل هذا ويعفو عن هذا. فلما قيل له إن الله يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت، فظن أنه بهذا التصريف أن الملك له. فالشاهد أن الملك الذي لمن يتملك في هذه الدنيا في ظاهر الأمر ملك عاري ظاهر، لكنه ليس ملكا حقيقيا. الله الذي له الملك الحقيقي سبحانه وتعالى، نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. فالملك كله لله تبارك وتعالى في الدنيا والآخرة حقيقة وتصريفا، فلا يتصرف أحد يعني في هذا الكون
يعني في هذه الدنيا إلا بإذنه. ويوم القيامة يصبح الملك لله، هذا ظاهر لكل أحد للعيان، وذلك أن أولئك كلهم سلبوا الملك. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا، بس لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. فيأتي كل أحد خلاص وقد تخلى عنه ملكه وسلطانه وحاشيته وكل شيء. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. بس هذا نداء الرب وقول الله لهذه الخلائق كلها، لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. والإنسان خلق أول مرة ينزل من بطن أمه عاريا ما عليه شيء. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم. ما خولناكم ما ملكناكم وراء ظهوركم، وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد قطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. فالملك يومئذ لله، لأنه يوم القيامة لا ملك لأحد. لا أحد يأتي ومعه ملك، لا عنده أرض هو يملكها، ولا حتى ثياب على جسمه، ولا عنده عبد يعني يعينه، ولا عنده مال ونقود ينفقها، ما عنده شيء، حتى ما عنده شيء يضعه على رأسه يستر به يعني رأسه، ولا حذاء يلبسه في رجليه. إنكم، يقول النبي، إنكم محشورون إلى الله حفاة عراة غرلا كما بدأنا أول خلق نعيده. مثل ما بدأ الله تبارك وتعالى أول الخلق يعيده مرة ثانية. وبدأ الله أول الخلق بالنسبة للإنسان هكذا، ينزل من بطن أمه عاريا حافيا بغرلته قبل أن يختن فبديت، وكذلك يحشر على هذا النحو عاريا حافيا بغرلته كذلك. الملك يومئذ لله ظهوره، كل أحد خلاص يظهر اليد، خلاص ما في أحد يملك شيء معه، يحكم بينهم، ولأن له الملك فله الحكم سبحانه وتعالى، فيحكم بينهم، يحكم بين الخلائق جميعا سبحانه وتعالى. وهذه نتيجة الحكم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات هذا القسم، وهذا فريق من الناس، ده الفريق يعني فريق واحد وله شق آخر في جنات النعيم. هذا حكم الله تبارك وتعالى لهم، أنهم في جنات بساتين النعيم، التنعم، تنعمون فيها بكل شيء، كل شيء نعيم، تنعمون بما تلذ به أعينهم وما تشتهيه أنفسهم، وبكل ألوان الحبور والسرور والسعادة، ما يعدري من أي مكان تأتيه السعادة، من كل مكان. فالجنة شجرة مثمرة، نهر مضطرد، زوجة حسناء، ثياب لا تبلى، شباب لا يفنى، صحبة ورفقة طيبة، حسن أولئك رفيقا، رفقة الأنبياء والصالحين والمؤمنين والشهداء. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أحسن رفقة صالحين، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. إيش تشتهي خذ، لا عمل ولا شغل من أشغال الكد والكدح، ما في كدح، كل ما يشتهونه موجود، وهم إخوة على سرر متقابلين، طافوا عليهم بألوان الطعام والشراب والمتعة واللذات، يتقلبون في الجنة في نعم لا تنتهي، ولا هذا رزقنا ما له من نفاد. فهؤلاء هذا مصير هذا الفريق الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ويجمع الله دائما بين، يعني يرتب الجنة على الإيمان والعمل الصالح، لا بد من إيمان وعمل الصالح. الإيمان أعمال القلوب من مخافة الرب تبارك وتعالى، ومن تعظيمه وتوقيره وإجلاله، ومن رجائه ومحبته سبحانه وتعالى وخشيته، هذه أعمال القلوب.
هذه معاني الإيمان به، الإيمان بالله وبكل ما أخبر به الله تبارك وتعالى، مصدقون بكل ما أخبر الله تبارك وتعالى به عن غيبه، عن ملائكته وعن رسالاته وعن جنته وعن ناره وعن هذا اليوم يوم القيامة. فهؤلاء الذين آمنوا بهذا صدقوا بهذا وعملوا بمقتضى هذا التصديق، وكذلك عملوا الصالحات، عملوا الأعمال الصالحة التي أمرهم الله تبارك وتعالى بها، سواء كانت قربات كالصلاة والصيام والزكاة والحج، أو كانت أحكام أمرهم الله تبارك وتعالى أن يتقيدوها في كل معاملاتهم، في زواجهم وطلاقهم وميراثهم وبيعهم وشرائهم وعطائهم، وكل التزموا يعني حدود الرب تبارك وتعالى فيما حد لهم. فهؤلاء الذين عملوا هذه الصالحات مع إيمانهم بالله تبارك وتعالى في جنات النعيم. ختام عظيم، عاقبة حميدة. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. أما الذين كفروا عرفوا الحق، تجلت لهم هذه الحقائق ووضعت لهم الأدلة، لكن كفروا جحدوها. الكفر الستر، ستروها وغطوها ولم يؤمنوا بها ولم يصدقوها. دليل ناصع واضح بين على أن الله الإله الواحد الذي لا إله إلا هو، محمد عبده ورسوله داعي إلى الله تبارك وتعالى، هذا صراطه المستقيم، هذا أمره، هذه المعجزات القائمة كلها الدالة والشاهدة على أن هذا الدين حق، ولكنهم لم يؤمنوا بهذا، كفروا بهذا، جحدوا هذا. فالكفر هو سترهم لهذه يعني الأدلة وتغطيتها ودفعها عن يعني نفوسهم وعن قلوبهم. وكذبوا بآياتنا، كذبوا بها، قالوا هذه كذب. آيات الله تبارك وتعالى، آيات الله تبارك وتعالى سواء كانت آياته المقروءة هذه المنزلة من عنده سبحانه وتعالى، كذبوا بها، قالوا سحر، كهانة، شعر، أمور أساطير الأولين اكتتبها نسبوها إلى أن النبي علمها من التوراة والإنجيل، علمه بشر ديت، فكذبوا بها، قالوا هذه كذب، ليست من الله تبارك وتعالى، بل من عند النبي، بل من عند محمد. فكذبوا بالآيات المنزلة، وكذلك تكذيبهم بالآيات البصرية المعاينة. فآيات الله تبارك وتعالى القائمة من خلقه للسماوات والأرض، من خلقه لهم، كل هذا كذبوا به، بمعنى أنهم لم ينسبوه إلى الله، إلى الخالق المتصرف سبحانه وتعالى، إما نسبوه إلى ما نسبوه إليه من الصدفة، من الكذا، من أنه وجد هكذا بغير موجد، أوجد نفسه، انفجار رتب هذه الأمور على هذا النحو، وصرفوا قلوبهم أن يؤمنوا بأن هذه آيات الله تبارك وتعالى. فإن الله تبارك وتعالى أقام هذا الكون شاهد على وحدانيته سبحانه وتعالى وعظمته. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أي إنسان عنده عقل يعلم أن هذه آيات دلالات واضحات على وحدانية الرب تبارك وتعالى، وأنه الإله القوي القادر القاهر العليم الذي أقام هذا البناء العظيم ديت وأحكمه وسيره وسخره. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. فهؤلاء كذبوا بآيات الله تبارك وتعالى، آياته الذين كذبوا بآياته المقروءة، والذين كذبوا بآياته المنظورة، يعني كذبوا بالسمع وكذبوا بالبصر، فأولئك لهم عذاب مهين. فأولئك والإشارة البعيد لهم عذاب مهين، يعني في إهانة. وذلك أن العذاب الآخرة وصفه الله تبارك وتعالى بأوصاف كثيرة، أنه مؤلم، وأنه غليظ، وأنه مهين. يعذب، ممكن يعذب بالألم بدون إهانة، لكن في إهانة كالدز، فإنه يدخل جهنم دزا، أو السحب
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. الوضع في النار مجرد الوضع والصلي لا شك أن هذا عذاب مؤلم، لكن أن يسحب فيها على وجهه فهذا يهان، فهذه إهانة. يطرق على رأسه بمطرقة الحديد، هذه إهانة. يهان بالكلام بالتقريع، ذق إنك أنت العزيز الكريم، فيبكت. يلقى بالحميم على رأسه، خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. اعتلوه، العتل يعني النتع بقوة، إلى سواء الجحيم، إلى وسط النار، ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم يبكت، ذق إنك أنت العزيز الكريم. فكل معاني الإهانة، كل معاني الإهانة، من الازدراء كذلك. يترك يصرخ ما يصرخ ويستغيث ما يستغيث ولا يجاب له. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك، قال إنكم ماكثون. بعد يوم من أيام الله تبارك وتعالى 1000 سنة، فيترك 1000 سنة في الصراخ ثم يرد عليه وهو استعطاف منهم يا مالك ليقضي علينا ربك، يعني ادعو الله تبارك وتعالى أن يقضي علينا ويريحنا من السجن الذي نحن فيه، من هذه النار التي نحن فيها. فيرد عليهم بعد 1000 سنة في آخر اليوم يقول لهم إنكم ماكثون، لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. فكل معاني الإهانة. فالله يقول، وهذا طبعا جزاء وفاق موافق، لأنهم لما أهانوا آيات الله تبارك وتعالى ولم يؤمنوا بها وكذبوا به آيات الله، آيات خالقهم وربهم وإلههم لا إله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى، لما ازدروها واحتقروها ولم يؤمنوا بها وتركوها عوقبوا بجزاء لعملهم كما قال جل وعلا جزاء وفاقا، إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا. فلما كذبوا بآيات الله هذا التكذيب وأهانوا هذه الآيات ويعني دفعوها عن أنفسهم، أهانهم الله تبارك وتعالى يعني في الآخرة هذه الإهانة. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. ثم خص الله تبارك وتعالى مجموعة من المؤمنين لأعمالهم العظيمة التي قاموا بها، فقال والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا، هؤلاء طائفة من المؤمنين تعرضوا لأنواع من البلاء العظيم يعني في الدنيا، وهو الهجرة في سبيل الله. والذين هاجروا في سبيل الله، هاجروا تركوا أوطانهم، الهجرة هو الانتقال من مكان إلى مكان، تركوا أوطانهم ومقصدهم في سبيل الله. طبعا ما صنعه الكفار مثلا كالذين هاجروا من مكة، فإنه نالهم الأذى الشديد مما اضطرهم إلى أن يفارقوا وطنهم وأن يخرجوا في الأرض. منهم من ذهب إلى يعني الحبشة، لما قال النبي لما أرادوا أن يخرجوا قال لهم النبي اذهبوا وين يروحوا فيها الأرض هذه، فقالوا لهم النبي اذهبوا إلى الحبشة فإن فيها ملكا لا يظلم عنده أحد. قال هذا الرجل ما يظلم عنده أحد، عيشوا يعني عنده، فذهبوا إلى الحبشة عاشوا عندها. وبعضهم من كان يلجأ إلى بعض يعني القبائل الأخرى هنا وهناك إلى أن أوجد الله تبارك وتعالى لهم ملجأ ودارا يهاجرون إليها وهي المدينة. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا، قتلوا بعد ذلك إما طبعا من الكفار أو ماتوا يعني حتف أنوفهم، ماتوا بدون سبب القتل. قال جل وعلا لا يرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. هذا إكرام من الله تبارك وتعالى لهم قبل الجنة، لا يرزقنهم الله رزقا حسنا قبل دخول الجنة يوم القيامة، يرزقهم في الجنة رزق حسن، كما جاء بأن هؤلاء الشهداء يعني الذين يموتون في سبيل الله هؤلاء أرواحهم في حواصل طير خضر تسرح في ثمار الجنة وتأوي إلى قناديل معلقة تحت العرش. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون، يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
فهؤلاء أخبر الله تبارك وتعالى لأن لهم هذه الفضيلة بأن الله تبارك وتعالى سيكرمهم بدخول الجنة قبل دخول الجنة، يعني العام في يوم القيامة ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين، ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. نعود إن شاء الله لهذه الآيات في الحلقة الآتية. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.